Hi حبيبتي. Hi. Ça va? Hi baby. منورة منورة ما شاء Thank you الله. baby. ربي يخليك، راني فرحانة بزاف بوجودك معايا وبشغلك معايا في رمضان ان شاء الله. راح يشوفوا look ان شاء الله باذن ان شاء الله الله. عمركم حتشوفوهم le look اللي حتشوفوه معايا. شوفوا الزين، شوفوا الاناقة، ربي يخليك. Salut. درتي لي خدعه لا؟ لا ماشي خدعة انت. Merci beaucoup على l'invitation، thank you so much. والله ان شاء الله اليوم راح نجوزوا عشاء شباب ان شاء الله. Merci beaucoup. وكوثر، ما شاء الله، دي كوثر جندية الخفاء، ما لازمش تمرك. ما نبانش. من وراء الكاميرات.